السلام عليكم، صباحكم الله بالخير وبداية صباح جديد ويوم جديد من العلا. شروق الشمس خرب التصوير، لكن الحمد لله الأجواء باردة والأيام القادمة أبرد، فتوقوا تدفوا. طبعا يوم صحينا لقينا عندنا جار، الله يحييه، جاء وبيع جنبنا، فنقول الله يحييه ويحيي جيراننا ويحيينا عندكم يا اهل العلا. شوف طبعا هذا ما تبان، القهوة مزاج في العلا، طبعا هذه قهوة الخاصة اللي انا سويها بنفسي. نقول بسم الله مع الصباح، ما ينفع الا القهوة شغل تكتك. بسم الله ترجع تفور علينا، خفض عليها شوية. ايوه ما شاء الله تبارك الله بالريحة. ودام بزعجكم، دع المكان خير من مكان، جيت من مكان نظيف فخلي نظيف، انبسط كشت، شيل زبالتك معك وارمها في اقرب حاوية. شو المكان ما شاء الله تبارك الله، مكان نظيف ما يستحق منا الا الاهتمام بس. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، حبايبي اللي معود نفسه على اسكب الله يعينه يواصل لين ارجع مكة وهو يواصل اسكبات، لانه الاجواء صراحة ابغى اعيشكم معايا في الشيء اللي نشوفه بالعربي. شوف اقلبي خاصة السنوات يو الله جمدت خشمي، شوفوا كيف صار احمر. إلى جبل الفيل لا إله إلا الله. شوف جمال الطبيعة كيف، والناس كاشتة ومبيتة ما شاء الله تبارك الله. لا وتقابلنا هذه الأزهار، احتراف بيصور، ما ادري صور الخرطوم ولا صور الفيل. صور عيونه يا ولد، شوف عيونه فوق، سبحان الله. سبحان الله، فيل كبير وفيل صغير.
نسيت منك بسم الله ما قلت طيب حجار ما قلت الله يصلحك الدرب الاول طالع الثاني والله انا على شيء فوق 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 ايوه بسم الله جلست كده فوق ايوه بسم الله الرحمن الرحيم وش الجلسة كيف احلى من كذا مفيش شو المكان اللي وقفنا فيه الرحله مطلع الجبال هذا ما شاء الله تبارك الله كيف ابو نايف فلالي ها معلش يسمحوني على المنظر هذا تقول لا تصور وصاخه يعني واحد والله ما ودي اصور لكن هذول قليلين الحياه شوف شوف اعزكم الله ليه والله ما ترضاها تسويها في بيتك ما بالك ارض الله شوف شوف الوصاخه شوف اعزكم الله شوف الناس الوسخه يا عيش تسوون في العالم هذه يا ناس اتقوا الله اتقوا الله هذه أرض الله أنت ما ترضى توسخ في بيتك فكيف أرض الله غير كذا لو الناس عندها رعي هنا وعندها حلال ترعى تجي تأكل من الأكياس هذه لكن ما أقول إلا حسبي الله ونعم الوكيل الوسخ وسخ طول العمر هو وسخ والله مستحيل ينظف عند الحبيب هذا خليه يطلع تمشى وتشمس تيمو تعال تعال حبيبي تعال تعال شمس الله بارد مثلج حبيبي ها ايوه صح صح روح بس لا تاكل من الزبائل هذه انتبه انتبه ايوه شمس راحتك اهل العلم انتم عندكم جبل الفيل انا عندي التمساح تيموتو اسمع صوته أبو أمك قدامك المشكلة حالة إيش بك إيش بك الله بعين جمد حبيبي يا قلب أنت إيه عشان تفك إيه مش انت عاد انت فاكهة الرحلة انت يلا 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 شاطر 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 يلا اصحى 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 صح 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 يا كم حظ اليد اصحى ايه اصحى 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 حرش ضب حرش ضب حرش ضب حرش ضب صورة بانورامية انا والحب في جبال العلا الطبيعة ما ينقص الا هذا صح والله يا اخوان اذا ماني غلطان فهو ذيب والله فوق اذا ماني غلطان فهو ذيب اما حصني مستحيل اللون مو لون حصني هذا هنا تيمو انا خايف انه بس شم ريحته يجعله ابي احاول اصور من قريب هذه احتياطاتي شوف شرطه هذا شبك رد ما يقدر لا لا حتى هناك الله يعزك في كلب قبل شويه وراح اي بس لو جاء عليه كان بينبح هذا جرتين هذا جرته؟ ايوه هذا تو طاز دوب هي أيوه. ما هو بعيد مروح ايوه عشان الجبل هو مستحيل راح هناك هذا شوف جره بعد
اسمع الكلاب تنبح. يا بيجي من هنا يا بيجي من هناك. ها ممكن حتى في صيحة رجلي اسمع. ها ها لا هو شوف 100% راح من هنا وخش من ورا. ها ها شوفك شايفته اي شايفته. طيب تنبح عليه 100% تنبح عليه. ايوه لا اله الا الله. لقد صعدت الجبل. ارمي ارمي رماح ارمي ارمي يا جلفة. شو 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 نزل الفورد نزله مشاري. نزل الفورد الله يعوض علينا وعليه. شوف الحجار تقول برجون ويسمونه مصاقين. هذه اللي يلعبون بها البدو اول زقطه. اللي يعرف الزقطه زقطه تعرفونها؟ ما حد يعرفها. مسوي محترم ما شاء الله تبارك الله. حقوله من تفك بذية الشوكه حقت السمك. وراك الاحتراف وين. شاري وين تيمو؟ وين هناك؟ اي والله يا بعده بعده. شوف وين غدا ابو الشباب. ما شاء الله عليك وين رحت؟ ها ايش بك؟ لا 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 تنشط تنشط ما شاء الله تبارك الله. خلاص فك الثلج منه. شوف وين راح. والله مشوار.